بالله عرقبها يذبح الطير والحصير ديالها عندهم العدادي. الزلط خرج من رجله ويقول له جلس فين غادي. قال له سوق النساء سوق المطير وحدي بالك منه، يبعدوك من الرباح ويقرطوك في روس مالك. قال لك عبد الله عرقبها يذبح الطير والحصير ديال العدادي. الزلط خرج من رجله ويقول له جلس فين غادي. دابا هذا عبد الرحمن المجدوب كيقول هذا قال له لا عمره ولا يتمره ولا عامله في البرج العالي، سمحه في ما وبابا حسيب في المثل حالي. الله. وياكل القمح ويخلي الدرا والشاشة ديالو معنقرة حتى قال ما خلالي ديك الفروج قاد نسير واللحية ديالو قد الحصير والبرغوث منا لا يطير خلالي رفو خالي. قال لك ما عرفت عبا واهل عدا ما عرفت دارو عليه زردا إلى نتقبط عليه في الخلا نفد الفروج ديالي. ورهينا برويل لا حول الله يا فرنسا ادته بالحكم الرباني ورانا رجلو قلنا والله لا يردو بالبالا والبيكو والفاس والخماسية. الله.